السلام عليكم، معكم اليوم ام البنات. اليوم جبنا كيفاش نديرو البركوكس مع البرد هذا. كما كتشوفوا هنا عندي القدرة تاعي سخنتها، درت فيها الزيت، وهنا عندي الفخذ تاع الدجاج. الدجاج يبقى لاختياركم، كل واحد واش يحب يدير. انا الدجاج تاعي هنا نحيت له la peau تاعو، نقلهم في هذاك الزيت. كما كتشوفوا هنا كانت عندي حبه تاع بصل كنت قطعتها morceaux صغار، هنا عندي حبه تاع courgette، زوج حبه تاع زوجيه صغار. voilà هنا الحميصه تاعي كنت مشمختها وديرتها في ال congèle، ماشي طيبة باش طيب لنا مع اللحم تاعنا. هنا عندي راس الحانوت، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية سكنجبير، وشوية تاع كركم. نروحو نزيدو لهم شوية تاع حشيش كما كتشوفوا اللي هو القزبر، ونخلطوا كامل هادو المقادير مع بعض. نخلو هذاك البصل يتحمس لنا مليح كما كنت. هنا عندي مغرف كبيرة تاع tomate concentrée، كل واحد والطوماطيش تاعو. voilà اللي عنده طوماطيش تاع حب يقدر يكرفش تاني طوماطيش معها، انا ما هنا ما كانش عندي. voilà c'est pour ça درت لها مغرف كبيرة تكون معمره مليح. هنا نقلوها غير بشوية تاع ماء باش الدجاج تاعنا ما يلصقناش في القدرة، ونحمسوه مع بعض. هنا عندي شوية تاع فلفل الاحمر، نسيت ما درتوش مقبيله، راني درتو دوكا ما يهمناش. نروحو نمرقو القدرة تاعنا. انا غطينا كامل هذاك الدجاج اللي عندي ونخلوه يطيب. هنا الدجاج تاعي بعد ما طاب رحت نحيته كامل، درته في الطبسي. هنا عندي البركوكس تاعي بعد ما شللته ودرته كامل. هنا عندي حوالي قريب رطل تاع البركوكس، نخليه يطيب في غردو. وشنو منين داك لازم تحركوه باش ما يلصقناش. هنا عندي la viande hachée، نديرو نفس les épices اللي درناهم مقبيله، اللي هما راس الحانوت والكركم وشوية تاع ملح، شوية فلفل كحل، وشوية فلفل الاحمر اللي هو بابريكا. نخلطوهم مليح، تقدروا تزيدوا لهم حتى la chapelure، ونديروهم بولات صغار. هنا اللحم la viande hachée تقدروا تستغناو عليه. voilà نروحو نحو الخضرة تاعي ديك كامل ونروحو نميكسوها. voilà courgette تاعي وزروديه اللي طابو. هنا بعد ما ميكسيتهم كامل نديروهم هنا باش الدراري اللي ما يحبوش الخضرة هنا مش يحسوا كامل الخضرة. voilà ولا بولات تاع la viande hachée نديروهم لداخل بعد ما درتهم صغار يطيبونا بالخف. وشنو نبقاو نحركو في القدرة تاعنا باش ما يلصقناش البركوكس تاعنا. هنا عندي الحار لحتو مع الاخر، وهنا عندي الدجاج تاعي اللي فتتو كامل اللي خرجتو من قبيلة. انا كما كتشوفوا هنا فتتو كامل درتو لداخل، ومنين داك نحركو باش ما يلصقناش. ولا شفتوه شرب لكم تقدروا تزيدوا له الماء. voilà هاوليك الطبق تاعي تاع اليوم اللي هو البركوكس حار مع اللي زدت له شوية تاع الحشيش عفوا من فوقه. voilà شوفوا كيفاش يجينا ثقيل، وسر نجاحه اللي هي الخضرة كامل رحيناها، c'est pour ça يجينا ثقيل. voilà هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم. ما تنساوش ديروا لي j'aime la vidéo وتبارطاجوا معنا هاد la vidéo. سلام.